مرحبا شباب، ورجعنا لكم مع حلقة جديدة مع أنس ووليد من قناة برمجة فيست. واليوم عندنا شيء جديد. اليوم بعد حلقة البيتزا اللي صارت المرة الماضية والناس ما شافوا شو صار بعد الكاميرا، كيف انا ضربت الست سلايسات كلها تذكر؟ فاليوم بدنا نتحدى حالنا نعمل أكلة أطيب. شو طلع معنا خيارات؟ تابعونا. شوفوا معنا التحدي واعطونا رأيكم فيه بالآخر. طيب رح نشوف هلا شو يطلع معنا. زي العادة احنا بنطلع المطاعم عن طريق ابلكيشن برمجة فيست، ورح نبدا مثل العادة بسيرش بتاج مدينة دبي. نحن موجودين بدبي، ولكن اليوم في بعض الانواع رح نشيلها من الفيديو. بالضبط. أول شيء الدجاج، لأنه وصلت معانا لوين؟ لا انا خلص، انا يعني حلقتين كسادية ورا بعض كل واحدة فيها نوعين دجاج. انا لليوم حياتي الشخصية برا الفيديوهات مش ماكل دجاج لليوم، مش طايق اشم ريحة الدجاج انا نهائيا. كثير أكلنا دجاج، فراح نشيل الدجاج وراح نشيل البيتزا عشان ما عملناها مرة كمان المرة الماضية، وكمان نفكر نستثني الكعك. الكعك. لانه الكعك صراحه ما في غير مطعمين، كعك وكعكون هذا، والطعم متقارب وطلع معنا من فتره قريبه يعني كمان، فحابين نغير. تفضلوا. فتشيكن راح اشيل تشيكن وكعك وكمان بيتزا وبروستد. صح. انا في بعض المطاعم اعتقد كاتب فيها بروستد مش تشيكن. تمام. هاي حطينا كل الفلترز. حاليا راح نضغط جنريت. والله كان لازم نشيل مراحب، بس مراحب صار طلع منك مليون مرة. مراحب وزاروب ومايتي كوينز. مايتي كوينز يطلع حلقتين ورا بعض. أنا بصراحة ما عندي مشكلة أكله مرة ثانية، نجرب شيء جديد عنده. تمام، بس بدنا ندرس الهاي. لا بدنا ندرسها. بدنا دراسة هالمرة. طيب بدنا نحكي بس يعني معلومات صغيرة عن كل مطعم. مراحب طبعا اللي بتابعنا صار عارف شو مراحب، صار طالع مليون مرة معانا. هو مطعم بيساوي مندي ومضبي وهالأمور. زاروب مطعم ما بعرف له تصنيف. هو شو بتلاقي عنده شاورما، بتلاقي عنده سندويشات صاج، بتلاقي عنده كعك لبناني، بتلاقي عنده كشري. ما بعرف شو دخل الكشري في الموضوع. يعني المطعم بحاول يسوي الاكل العربي بس اغلب اكله ابيتايزرز، ما عنده تقريبا مين كورس. في عنده سلطه فلافل بس طيبه كثير على فكره، مجربها عنده من قبل. ومايتي كوينز الشغلات البريسكت والريبس واللي هي الاشياء اللحوميات بشكل عام. وهذا لو طلع معنا بكل فيديو ما راح اشيله لانه هاي اطيب اكل. اكله كثير طيب. طيب رح نبدا احنا دراسه المنيوهات ونشوف شو يطلع معنا، ونرجع لكم بعد ما ندرس المنيوز. طبعا صارت معنا شغله هلا يمكن تكونوا لاحظتوها بالفيديو، انه كلمه كعك كتبتها انا غلط، فكتبت كارل بدل كعك. هذا الاوتو كوركت تبع الاندرويد كتب لي غلط، وهذا السبب انه مطعم زاروب طلع رغم انه عنده تاج كعك. ايوه، فمش مشكله احنا بما انه مطعم لا جديد. انا بالعكس انبسطت لسبب، انا كنت فكر فيش عندنا مطعم ثالث فيه كعك بالقائمه. القائمه احنا حطيناها من زمان، فيلا بنجرب. مش غلط، مو غلط. بالضبط. طلع معنا احنا مايتي كوينز ومراحب وكعك. مراحب ايش داعي نفتح منيو؟ حافظينه حفظ مثل اسمنا بالضبط. بدنا مايتي كوينز وزاروب. ساندويش كله ما راح نعمل. خلص ساندويش اليوم ما في ساندويش. هذا التشالنج بده يكون نعمل شيء مش ساندويش يكون. بدنا نعمل شيء يعني هالمره ما راح بينزل من عنده شيء رز. هو التشالنج زاروب شو بده ادخل منه. فاذا شفت زاروب اول شيء راجع المنيو تبعته غريبه كثير. طيب بعد طول مباحثات ما طلع معنا غير اكله واحده ممكن تنعمل من الثلاث مطاعم هذول. كثير كانت الخيارات معقده. هي اكله انا طول عمري بعتبرها اكله غريبه، لكن ما نضبط معنا اللي هي الفته المصريه. الفته احنا عندنا بدول الشام بتكون خبز وحمص وطحينيه وعليها مكسرات، عليها لحم، عليها هيك. لا الفته عند المصريين مختلفه. خبز محمص، رز، لحم، وصلصه حمراء لنفس صلصه الكشري. فاحنا شو قررنا نحط؟ الخبز مطعم مراحب في عنده الخبز الملوح بسموه، ومع الرز تبعه. هنجيب اول شيء الخبز الملوح تاع مراحب نحمصه بالفرن احنا بس حتى يعني نقطعه ونحمصه حتى يصير مقرمش. بعدين حنحط الرز تبع المراحب فوقه. بعدين حنحط
في اللي بسموها الربز راك، اللي ما بعرف شو ترجمتها، اللي هي الاضلاع تاعت البقر اعتقد. اضلاع البقر بالضبط. اللي تشوفها بالمطاعم الامريكيه هيك بتكون انه جاي طبقه انه صف واحد فيها فيها الضلع كامل. حنجيبها هي حتكون اللحم اللي عندنا من مطعم مايتي كوين، هذا ثاني واحد. تمام. وحنحط الصلصه بدل صلصه الكشري حنجيب قلاية بندوره من عند زاروب. قلاية البندوره كمان شغله معروفه كثير بلبنان، يعني بدول الشام كمان بشكل عام. هي عبارة عن شغلة، هي بندورة مطبوخة بعرف مع بصل وفلفلة وشوية بهارات، يعني عبارة عن صوص أحمر يعني الناس تاكلها بدون لحم بس بغمسوها بخبز. صار عنا فتة مصرية يمنية أمريكية شامية. بالضبط. افهم شو صاير. هاي لفتة الكرة الأرضية معانا. فحنطلب المكونات من المطاعم ونرجع لكم بس يصير كل شيء معانا. تابعونا. ورجعنا لكم بعد ما جمعنا المكونات للفتة المصرية تبعنا. تمام. أول شيء في معنا هون الخبز. جميل. هذا الخبز اليمني اسمه شو خبز الملوح بسموه. طبعا هو بلش خبز تنور هذا تقريبا. هو خبز تنور عنا بسموه. هو نشف شوي بس مش مشكلة، احنا اصلا حنحمصه بالفرن ليصير مقرمش. تمام. في عنا قلنا بدل الصلصة حنستخدم قلاية البندورة اللي هي تشبه الصلصة المصرية. انت أول مرة تشوفها هاي صح؟ أول مرة شم أشوفها. ريحتها كيف؟ لا ريحتها مسومة ولا سبايسي؟ لا فيها توم وفلفل أخضر بس هيك يعني ريحة أكل من دولنا صح، من دول الشام. هي شهية. بالضبط. تمام. في عنا الرز تبع مراحب. شو هاد؟ لا هاد مغير الرز اليوم. لحظة احنا انصدمنا، طلع احنا ما فتحنا الوجبة من قبل. انا هذا الرز ما الرز؟ بشوف عن مراحب. الرز تغير. شم ريحته كيف؟ بروز رز مندي عن جد صار. صح؟ لا احنا محظوظين. الله اليوم عن جد راح يطلع مكس مرتب. يعني احنا جبنا زيادة مرق، قلت الرز تبع مراحب لحاله ما له طعم كثير فبخلطه بالمرق ما عاد في داعي. لا هاي شغلة منيحة. ممتاز. طيب. وعندنا هاي اللي انا الشغلة اللي ما اكلتها ابدا كمان. هاي لحمة الربس من عند مايتي كوينز. كنا متوقع شم الريحة، شم الريحة بس. اوه. احنا كنا متوقعين تيجي بالعظم بس اظن شالوا منه العظم لانه طلبناها دليفري احنا. فبالعاده الربس قبل بتكون دايبه اصلا، يعني نجيب فيها بالصحن مستحيل تكون ماسكه بالعظمه. طيب وقت خلط الاشياء. اول شغله رح نفك الخبز. جبنا هدول علب القصدير، حنحط بعلبتين عشان يكون انه في مساحه كويسه. حندخله الفرن لحد ما يتقرمش. فت الخبز. هلا في ناس تعمل بالمقص، احنا ممكن نعمل يدوي. اكيد انا نحط عنا الخبز مثلا بهالشكل زي ما انت شايف، ونفت يعني قطع منه حسب يعني هالحجم تقريبا. خلص هالقد بكفي بالعلبتين. يعني احنا ما راح نسوي كمية اكل كبيرة لانه لسبب ما بدنا نسوي اكل اول مرة بنجربها وبصراحة مش ضامنين النتائج، بدنا نعمل كمية كبيرة وتنرمى هيك شو ما طلعت نقدر نخلصها، والاكل هذا فينا ممكن ناكله لحاله بالطبيعة. طيب ورجعنا بعد ما تحمص معنا الخبز زي ما انتم شايفين. هاي بالعلب معنا الخبز المحمص. رح نحط اول شيء الخبز من تحت. طيب رح نحط فوقه الرز تبع المراحب. هذا الرز من امتى؟ اول مرة اشوفه. اول مرة بصراحة بشوف مطعم مراحب هذا الرز. شو هذا؟ لو احنا ناس مشهورين كنت قلت اعملها عشان تصوير، بس احنا بعد ما حدا صحيح احنا وصلنا اليوم 500 سبسكرايبر بس للعلم، بس لسه يعني ما انشهرنا. تعال نحط لنا شوية مرق لحم. حنحط شوي من المرق، حاول ما اكثر بس انه يعطي هيك طعمه. يعني بحطه بالعاده مرقة اللحم اللي بكون سلق فيها اللحم بالفتة. شايف قد يكفي انا بس ما بدي اكثر اكثر. تمام. راح احط اللحم. طبعا اللحم شيء شكله شيء عاطفي. جبت شوكة عشان ما اوسخ ايدي باللحم. ترى مش انه عشان والله اليوم والله زيادة نظافة عن الثاني، بس عشان بس شغلة واحدة وراح هسه اروح ارجع اغسل ايدي مرة ثانية. فعم بقول لها حيطردوا انك انت مسكت الخبز بايدك، يعني بشو امسكه بشوكة وسكينة. ممتاز. راح نحط الصلصة هني بالعادة ما بنحطوها بكمية كبيرة. انا اجيب معلقة هاي الثانية بحيث انه بس تكون على اللحم مش انه شيء يعني هي بشوف بالضبط يعني بتكون مصبوبة صب بهالشكل هذا هيك شيء خفيف تعطي بس انه نكهة. طيب معلش صار في خطأ، احنا حتلاحظوا الفيديو اللي شفته كل تحضير الاكل من الكاميرا اللي قدام. السبب انه الكاميرا الثانية طفت واحنا ما انتبهنا عليها، بس حنفرجيكم عن قرب شكل الكاميرا الثانية. الشكل بالكاميرا الثانية. هاي الفتة تأكد طالعة. لا طالعة. هاي الفتة على الطريقة
قلنا شو في يعني صار فيها طريقة يمنية أمريكية لبنانية أو شامية، وهي بالأساس وصفة مصرية. يلا حان وقت التجربة. بدنا ناخذ كل واحد ياخذ له بيرفكت بايت. وانا طلع معي كل شيء. يلا 1 2 3. ممتازة جدا. لا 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 لا، شو هذا اللي صار؟ حتى ناخذ واحدة ثانية. اجباري، هاي ما حدا انترك اليوم. ممتازة جدا جدا جدا. شغلة البندورة تعمل مع الرز طعم. نشوف هاك البندورة والرز لحالهم. طعمهم صراحة قليت البندورة طعمها مع الرز أطيب أنا شفتها من الصوص اللي بيجي بالأساس مع المندي. اللحم أسطوري. دهن اللحم كيف انخلط مع الرز والخبز عاطي قرمش شوي. بالضبط، أسطوري أسطوري، والخبز قرمشة بالآخر. شيء ممتاز جدا. أطيب من الفتة المصرية الأصلية. واعتمدت رسميا هاي. بالضبط، يعني كنا قلت أنا بأول الفيديو نحن لازم نتحدى حالنا بشيء أحسن من البيتزا. طلع شيء أحسن من البيتزا، مع إنه كنت مش متفائل. كان هاي الخيارات الوحيدة اللي ممكن نعمل منها أكلة، ولكن أعتقد الرز هذا اشتغل معنا كثير. يعني هاي الرز هذا النوع اللي اجانا نحطه مرة ثانية على الكاميرا. إذا مطعم مراحب راح يساوي هذا الرز بشكل دائم وحيي. لازم على طول. هو في كثير توابل وبهارات. بالضبط، عاد بكون الرز هذا الأبيض والأصفر ما في طعم كثير، لكن صراحة الرز هذا طعمته كثير. وما تكونز يعني شاتة فيه مجروحة قد ما باكل منه أنا. هو يعني صوص زاروب، يعني أنا كقلاية بندورة بقيمها معمولة بشكل ممتاز، ناقصها شوية ملح بس، معمول واحدة شغلات ثانية مش مشكلة. وطبعا دهنة اللحمة كيف كانت؟ لا هاي الدهنة هاي وضع ثاني، هاي بدها حلقة كاملة تحكي عن دهنة اللحم اللي بالربس. على كل حال نشكركم لحسن المتابعة، ولا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتجربوا هاي الأكلات بالبيت وتعطونا رأيكم. ويلا ان شاء الله تكون عجبتكم. في عندكم مقترحات لاكلات مشابهه تقولوا لنا اياها بالتعليقات، وبنشوفكم الحلقه الجاي. سلام.